أصدقائي صديقاتي متابعي قناة أكل ديكور، أهلا ومرحبا بكم. اليوم غادي نخدمو وغادي نشرحو بالتفاصيل طريقة تطبيق الفومار برلاكي على السواري. كما كتشوفوا أصدقائي الصور ديال السواري في المقدمة ديال الفيديو. غادي نخدمو فومار برلاكي على السواري انطلاقا من الذوق والرغبة ديال الزبون. تبعوا معنا. أولا بعد ما حكيت السواري ودرت لهم الطبقة ديال الصبغة المائية خفيفة بريماسيون، كنبدا في تطبيق معجون لاندوي. بالنسبة للناس اللي باقي عاد بداو في الحرفة، الطريقة باش كنخدمو لاندوي على السارية الدايرة كتختلف تماما على أماكن الأخرى المسطحة كما كتشوفوا، خصوصا إلا كانت السارية رقيقة. الجرة ديال لاندوي ما كنطبقوهاش لا أفقيا لا عموديا، لأن ديك الطريقة ما غاديش تشارجي لينا المكان بالشكل اللي بغينا كما كتشوفوا في هذا المقطع. كما شفتوا الإخوان، طريقة غير صحية في تطبيق لاندوي. كاين طريقة أخرى يمكن تشارجي بها السارية بحال هكا، ولكن فيها شوية ديال ضياع الوقت. مثلا تخفف لاندوي بالماء يكون خفيف وتضربو بالفرشة، كما قلت توا فيها شوية ديال ضياع الوقت، ماشي بحال الموس. أما الطريقة الصحيحة اللي تنفع بتهيئة أماكن الدائرية بالموس كما هادو هي جر لاندوي بشكل مائل أو مستطيل كما كتلاحظوا في الصورة هذه. بعد ما سالينا تهيئة السواري بلاندوي، غادي نحكو بقاعدة حرش بالرقم اللي كيناسب الجودة وعملية تطبيق لاندوي. أنا هنا غادي نستعمل الرقم 100 ومن بعد 220. انت كتشوف واش من الرقم باش غادي تضرب على حساب الطريقة باش درتي لاندوي ديالك. أصدقائي متابعي القناة، في انتظار تنفيذ المرحلة ديال الحكان، خليكم مع هذا الجزء البسيط من المغامرة ديالي في العمل. نتلاقاو من بعد. مرحبا من جديد أصدقائي الكرام، نتمنى لكم الصحة والسلامة. هو مجرد مقلب بسيط لمتابعي القناة، وفي نفس الوقت تنبيه للإخوة الحريفية يردوا البال من هاد الأماكن بحال هكا صعيبة. كما قلت لكم الإخوان، ساليت عملية ديال الحكان ديال السواري. دابا غادي ندوزو لهم واحد الطبقة ديال اللاكي يكون خفيف، غادي نخفوه بليسانس ويت سبيريت. التركيز على هذه المعلومة هذه، إلا بغينا السواري يخرجوا لنا ملسين ويخرجوا لنا رطبين، ضروري تكون الطبقة الأولى ديال اللاكي خفيفة. لازم تركزوا على هذه النقطة، راه مهمة. ملي كنسالي الطبقة الأولى هذه كنخليها تنشف مدة ديال 8 سوايع حتى 12 ساعة ونستمر في العمل.
من بعد ما كنخليه ينشف كنعاود ندوز ليه واحد جوج ديال الطبقات ديال لاكي ونثقل شي شويه على الاول. ومده الزمنيه اللي ما بين طبقه وطبقه باش تنشف هي 12 ساعه، وممكن تكون اقل على حسب الجو، ممكن 8 سوايع، ممكن 12 ساعه على حسب الجو. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا السواري لامعين كيبريي وصبحوا جاهزين نخدموا عليهم الفو ماربر بالشكل اللي بغينا. ودابا غادي نبداو المرحله الاولى ديال التلوين اصدقائي. هذا اللاكي ابيض هو نفس اللاكي باش كنت خدمت السواري في الاول. لا تنتكحلها. هذه طنط حمراء، هذا ايسانس ويسبيريت، وهذا فو ماربر هو اللي كيسهل علينا طريقه المزج بين الالوان وكيساعدنا نخدمو بالسهوله تما. ملي قلت المرحله الاولى في التلوين كنقصد ان في التشكيل ديال فو ماربر حتى هو فيه مراحل مرتبطه ببعضياتها، يعني الاولى والثانيه والثالثه وهكذا. وهذا الشيء اللي غتشوفوه اصدقائي فيما تبقى من الفيديو. قليل من ويسبيرايت، هنا كنخلطوا الالوان على حسب الذوق والرغبه ديال كل واحد. قليل من فو ماربر، كنبداو التطبيق بهذا الشكل اصدقائي. هذه فقط المرحلة الأولى ديال التلوين كتلميح لشكل الرخام، وكتبقى طريقة توظيف الألوان حسب الرغبة ديال الكليان أو الحريفي، حيث في نهاية الأمر كتبقى النتيجة مجرد ديكور وصافي كنزينو به المحلات ديالنا. هنا كيجي الدور ديال فو ماربر اصدقائي، وهنا كنحتاجوه باش يساعدنا ويسهل علينا الطريقه ديال تنفيذ العمليه، لان المكان على برا معرض للريح وكتنشف الصباغه بسرعه.
كنعتذر المشاهدين الكرام على هذه العشوائية في التصوير. صعيب شوية تخدم باليد وتركز على العمل وتصور باليد الأخرى، وفي نفس الوقت تنتبه للسلامة ديالك. كما كتشوفوا المكان كيتطلب اليقظة. هذه النهاية ديال المرحلة الأولى في التلوين، وغادي ندوزو دروكا للمرحلة الثانية اللي هي تشكيل الخطوط. وديما كما قلت لكم تطبيق الألوان تيبقى حسب الذوق كل شخص. كما كتشوفوا أصدقائي، هذه هي المرحلة الثانية في التلوين، وهي عبارة عن تشكيل الخطوط والفوارق اللي كتكون في ما بين الأجزاء ديال الحجر الرخام. يمكن تبدعوا في العمل ديالكم كما بغيتوا، لا من ناحية التلوين لا من ناحية التشكيل. يمكن تخدموه بطريقة خاصة بكم وراه غيطلع داكشي مزيان. كيما شفتوا الإخوان، عملية الترخيم كدوز من عديد من المراحل، لكن كتبقى مراحل سهلة وبسيطة، وفي النهاية كتعطينا واحد العمل مقبول وزوين. بالنسبة للإخوان اللي كيسولوا على فوماربر، واش كنديروه غير مع الألوان أو حتى مع الصباغة ديال لاكي اللي كنسبقوها؟ أنا تنقول لهم أنا كنديرو مع الألوان وكنديرو مع اللاكي، باستثناء كلشي الأول، باستثناء الطبقة الأولى، ولكن ماشي ملزم باش دير أصلا الفوماربر إلا كنتي كضرب غير مسافة صغيرة. الفوماربر كنحتاجوه ملي كتكون مسافة كبيرة باش ما ينشفش لينا، نخدموه بالطريقة اللي بغينا على خاطرنا، أو لا أماكن اللي معرضة للريح. في هذه الحالات فقط فين كنحتاجو الفوماربر باش نخلطوه مع الألوان أو الصباغة.
رسالتي للمتتبعي قناة أكل ديكور جميعا، سواء الحريفي سواء الزبون سواء المبتدئ سواء المشاهد العابر، نتمنى تساعدوا بالآراء ديالكم والملاحظات ديالكم والاقتراحات ديالكم، مشكورين. يمكن لي نستثمرها في الأعمال ديالي والإبداعات ديالي المستقبلية، وتكون الإفادة والاستفادة للجميع. كما كتشوفوا الإخوان، سالينا المرحلة الثانية اللي هي تشكيل الخطوط، والسارية بدات تبان الجمالية ديالها. كتبقى لنا المرحلة الأخيرة وغادي نبداو فيها واحد شوية. دابا كيجي الدور المرحلة النهائية في تشكيل ديكور رخامي على السريع أصدقائي. كنخدمو فيها ريشة صغيرة اللي كتعطينا عروق رقيقة وكتبين السرية بالمظهر زوين. نتمنى نتوما ديروا تجارب، غتلقاو الامور سهله وبسيطه. لوحه صغيره، بوطو صغير، غتلقاو الامر ساهل وبسيط. غير خص الواحد يبدا وصافي.
من ضمن الفيديوهات اللي غادي نخدم عليهم مستقبلا، غادي نحط لكم فيديو فيه شروحات على طريقة تنفيذ ديكور سفازوري، وغنشرح فيه جميع التفاصيل كيفية تطبيق هذا الديكور من الاول ديالو حتى الاخر ديالو. اللي بغى يشوف الشكل ديال هذا السفازوري راه محطوط عندي في القناة، لكن غير بالصورة وبلا ما شروحات، بلا ما نتكلم عليه. وفي الاخير اصدقائي متتبعي قناه اكلو ديكور، بعد ما دوزنا الترخيم ديالنا سالينا، في الاخير غندوزو واحد الخاتم ذهبي على السواري، كيعطيه واحد المظهر اكثر جماليه كما غتشوفوا من بعد. كما قلت لكم، الا بغينا نضيفوا واحد الخاتم الذهبي للساريه، كندوروا بها واحد 3 ديال الاشرطه من شريط اللاصق، يعني بابي كولا، كنزولوا الوسطاني، من بعد كنصبغوه بالذهبي، كتعطينا واحد المظهر زوين.
هذا هو المظهر ديال السواري. نتمنى يعجبكم العمل وتكونوا استفدتوا ولو غير شويه. اللي عنده شي اقتراح مرحبا، اللي بغى شي استفسار يكتبوا لي في التعليق، ومرحبا بالجميع.